يما، راح اروح يم خالتي. يما وليدي، روح، ربي وقلبي راضيين عليك، واكو اكل بالثلاجة ودي خالتك خلي تذوقه وسلم لي عليها. يما، راح اروح لعمتي. شلون تروح لعمتك وتقولها بوجهي؟ ما راضية عليك، ابد ما راضية عليك. اقول يما، راح اطلع اتعشى برا. شلون؟ اخذني وياك، بس وين؟ يما، مكان يخبل، قومي. امشي. هاي يما، وينه؟ وين صار؟ يما، هذه هذا، امشي يلا. ها يما، شلون المكان؟ عجبك؟ يما، لو قاعدين بالبيت مو احسن لنا؟ يما، الاكل مالتهم كلش طيب، راح تذوقينه، راح تجين يومين تقول لي عثمان شنو نطلع. اقول لك يما، البطل مال مي هذا بيش؟ يما، ب1000 هذا البطل. اقول لك يما، لو سويت لك تمن وعدس مو احسن؟ هذا بيش؟ يما، دكلي يمي الحساب، لا تخافي، اكلي. يما، انا يمكن نسيت الفلوس بالبيت. غير بروحك، قوم اغسل المواعين. بابا، شلون اذا اريد اروح للمنصور؟ ابني، صعد كوستر ب 500 يدبك يم الباب مال المول. وين رايح؟ بس من رخصتكم، اروح اشغل المولده واجي. اقول لك، يا مولده اللي شغل؟ لا، مو طفت الوطنيه. ويا وطنيه؟ مو هاي كهرباء موجوده، ايش بيك دايخ انت؟ لا، مو ضرب الشرجي، بس خل اروح اشغل المولده، بس عوفني. ما اقدر اطلب السياره، اخاف. تخاف شنو؟ مو عيب عليك؟ هسه يجي وانا اخذ السياره من عندي. اذا ما انطاها شلون؟ لك يا شنو ما يطيق؟ قابل باقيه ماكليه احنا؟ هسه يجي واخذ السويتش من عندك. شكو؟ ها، عثمان يريد. شيريد؟ مو يريد يسوي سيلفي ويشتري لك ايفون. تقوم يلا، الحق اخوك. وين؟ جيب الايفون. تمام، هسه حقوم. يلا قوم يلا. يما، بالبيت، بسرعه ختلو ختلو. عينه خاله، بلا زحمه، بس لم غراضك وبطلع برا البيت. ابني، اكو شيء؟ خاله، انت قلتي لي عندك بنيه واحده، شو الجيران جاي يسمعون اصوات يمك هواي بالجهال، شنو الموضوع؟ لا عيني، انا عندي بس بنيه واحده. تعال فوت فوت، شوف يا ابني، ظلمتني، ما عندي بس بنيه واحده. من يريد دبدوب؟ تعال امشي، روح ذب الزباله بساعه. اي يمه، هسه بس ابدل هدومي. ما اريد، اعطيني عبايتي هسه انا اروح اذبها، ولا يوم قلت لك على شغله وقلت لي ايه. اي يمه، هسه راح اروح اذبها والله. اذا ما تفت قلبي فت ما ترتاح، اصلا انا ما عندي ولد بعد، لا اعرفك.